يا حي عليا، اليوم رانا رايحين نقيموا جمال الرجال حول العالم. تما نروحوا ننشروا فيهم شوية ونخرجوا فيهم واش خرجوا فينا ونقيموهم ونحطوا زينهم هو الاخر. نبداو بمسيو الاسترالي. الصراحة نتوما زلوله، بعدنا ما نقولوا الطول 2 مترات، الشعر الصفر، العين الزرقاء والخضراء. انه اختيار صعب. نقولوا رقم 4. على بالكم بلي انا حب حياتي والعمر داعي سو جي سوب، donc Korean رقم 1. African ماشي genre تاعي بزاف، 9. عرب ماشي genre تاعي كاع، 10. Italian، Italian، mamma mia، pizza، cioccolato، cappuccino. 2. German، يا حمشرارين، لا لا، 8. روح Latino، sì sì sì، okay، 5. American، بقاو لي غير 6 و7، نحطو 7 يا او لا لا نحطو 6، خاطرش راني خايفة من هذاك السابع. باينة هذا كان هذا normalement يتحط لتحت قبل العرب كاع، معليش نحطوه 7. وهذه هي نتيجتي الجميلة يعني الرجال وتصنيفات الرجال، وانتم كيفاش؟